وعن تجربه عرفتوا هذه الحاله. شي كاع دوك اللي خدمت معاهم في المغرب كاملين، الله يعطي لكم العذاب. هنا كتبقى علامة استفهام، شنو هي الحالة اللي تقدر تخلي بنادم يحقد هذا الحقد هذا كامل؟ هذا حقد دفين. حتى جيت لاوروبا وليت كنعرف شنو هي الانسانيه، شنو هي حقوق الانسان. واش حنا ما عندناش الانسانيه؟ وشنو هو السبب اللي خلى في بلادنا ما تبقاش الانسانية ويلقاوها الناس في بلاد الغرب؟ كنتو دايرين لنا بحال الحيوانات تما. هادي صعيبه، هادي صعيبه، وحسيت به، حسيت به حيت انا مجرب، والله حتى مجرب. 12 ساعة ولد الكلب، وفاش كتبغي ترتاح نتايا خصك تمشي للطواليت تخبع عليه 12 ساعة وانت خدام. هاد 12 ساعة الاخوان هي اللي ما باش تفهم ليا. شرحوا لي كيفاش واحد خدام نص نهار 12 ساعة بزاف. فاش كتبغي ترتاح نتايا خصك تمشي للطواليت تخبع عليه 12 ساعة وانت خدام. فاش تبغي دير غير شوية ديال 5 دقائق ولا 2 دقائق ترتاحها خاصك تمشي للطواليت باش ما يشوفش. عرفتوا هاد الحالة اللي قال دابا ديال الطواليت؟ اقسم لكم برب الكعبة الا عشتها في واحد الشركة بحكم الضغط اللي كنا مضغوطين، كنت نمشي للطواليت واحد 5 دقائق ولا 10 دقائق، ومازال كنت خدام 8 السوايع، وتنمشي للطواليت وكنتخبى واحد 10 دقائق باش نتنفس شوية وناخذ شوية تاع السفل. حسبي الله.